يو يا في ربي. دي طيارة ولا كاميو؟ جمعني ما فتنا 40 وراني شاهد، ارواح تشوف الريشة نتاع ال compteur. ريح صاحبي فوتها، حسبني طايح مع الجراد ولا ناكل من ودنيا. هيا نوفيخه كواب. ليا همك نشفتني. دوك نطلع في الشك. الله ينوبه. اطلقهم. لا شو لا ضربوك ما راكش تشوف راه واقف علينا. اطلق الحبات. شكيت هذا هو سلاح زوني نتاع طريق سلامة. او ندابز ونخلص ونسوق. اختي بغيت نسقسيك. نعم. بلاصة المعسكر. ما كانش طيارة اللي تمشي المعسكر اليوم. هو رقا باسكال تساعدك. ايوا رجع نشوف راكم في جوج مع بعض. نعم ما راكش تشوف راه لاصق فيا. جوج بلايص البحر classe diplomatique وبالسلامة. الله يسترك من العين. الله يسلمك. هيا حلف امك الركن. زرقا ومسرارة. S'il vous plaît la ceinture. راني محزم. اربط روحك بهذه عمومه. سمحي لها السيد مقلط. تحقوني ولا عفسوا على هذا le bouton راني بالكوزينة. راك تسمعي المبوشي قالت كي لا سحقيت حاجة عفس على هذا البوطونة. فكرت واحد الحاجة. إلا قضبك المانو في كرشك تقرع في هذا البوطون. هذه بتقريعة نطرطقها. هادو هما صحاب شطيبو اللي حكيت لك عليهم.